عاد المطرب مصطفى قمر مرة تانية ومن جديد لعمل الدويتوهات الغنائية، والمرة دي مع الفنان مدحت صالح في دويتو غنائي جمعهم مع بعض، دويتو الأغنية من كلمات رضا زايد وألحان مصطفى قمر. الدويتو هيكون ضمن أحداث فيلمه الجديد فين قلبي اللي انتهى من تصويره الأيام اللي فاتت واللي هيرجع بيها لشاشة السينما بعد فترة غياب طويلة. وبيشارك بطولة الفيلم ده الفنانة يسرى اللوزي وشاري عادل وأدوارد، وكمان هيظهر فيه عدد من ضيوف الشرف منهم هاني رمزي وحمادة هلال وعزة تبارك.